يا تلقاقي لزيزي أكبر يوم يطبر قلبي والله يعني على خدمة هذا بيقدر السمسي يوم يطبر قلبي والله يعني على خدمة بيقدر السمسي نرقصي يوم يسبي والله طلبة أمتي يسبي والله طلبة أمتي لزيزي أكبر مرقصة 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 يسبي والله طلبة أمتي لزيزي پیغمبرنا چوبرا با علی ثانی اسمی با حسینی تو پیغمبرنا چوبرا با علی ثانی